Donc les Algériens راهم عايشين في فرنسا. دخلوا، شوف، دخلوا les خليني نكمل جملة مفيده. تفضل. تفضل. زيد فضلك، كي نكمل جملة بان باللي كملت l'idée، انت تقدر تهضر هكذا نولوا. نقرا المفعول به. ما تقلقش. صحيح، المفعول به، الجملة باش تتكون فاعل مفعول لازم به. نقول لك انا شربت بريعه قهوه، اي شربت، انت في هذيك شربت تقطعني، تسمى باينة بلي لا نزيد حاجه. Incomplet. لك les Algériens اللي عايشين en France minorité. علاش minorité؟ Parce que la majorité des Français. Bien sûr. هما دخلوا هكا des travailleurs immigrés. Après ولات. دروك ما تقدرش تقول la France est algérienne. هنا في l'Afrique du Nord دخلوا 1% نقولوا تاع عرب، impossible باش كاع الامازيغ اللي كانوا عايشين هنا يولوا عرب، logiquement parlant. Musulmans, je suis d'accord، بصح العروبة لا. ان شاء الله. يعني حاجة ثانية، دخلوا les Espagnols. ايه. دخلوا les Français. ايه، علاش ما نقولوش حنا espagnols؟ دخلوا، شو، دخلوا les Espagnols، دخلوا les Français. علاش ما نقولوش حنا اتراك؟ غادي نقول لك اسمنا حنا تشاولوا les Espagnols، les Français، شكون يدخلوا عندنا كاع حنا؟ Les Espagnols، les Français. قول لي. زيد امازيغ، عرب. عرب ما دخلوا. العرب. كانوا هنا. ندخلوا هما امازيغ السكان معاهم. الأصليون. Parce que تخلطوا من بعد كي قلت فرنسا بصح ولا السكان الاصليون سيدي امازيغ. حنا نقولوا.